آه، أهلا بالجميع طبعا. good evening. أوكي. خلينا نبتدي. قلنا كل مرة إن شاء الله هنبتدي نتكلم عن الألفابت. هنراجع بسرعة لأن هي الأساس. وقلنا هناخد شوية حروف. المرة اللي فاتت خدنا 10 letters. تمام، اتكلمنا عليهم، والمرة دي هنتكلم على 10 letters برضو أو 10 حروف. قلنا على الألفابت إن هي الأبجدية بتاعت الإنجليش ABC. دي تبان إن هي بسيطة وعارفينها ABCDEFG. تمام، ماشي، عارفينها وحافظينها. هي دي اساس الكلمات، بس احنا خدناها زمان كسبيلنج بس. مش احنا كان لازم نعرف ان الاي بي سي او الحروف ديت بنستخدمها في حاجتين، في الكتابة وفي النطق. تمام. فاحنا لما خدنا اي بي سي ده اسمه the name of the letter. the name of the letter دوت اللي هو اسم الحرف. اوكي، اقول لك what is your name او what's your name. يعني برضو ناخد بالنا ان احنا لما بنتكلم بالاختصارات بال contractions. يعني ما اقولش what is your name. what is your name دي في الكتابة مثلا. اما what's your name. اوكي، what's your name ده هتقولي مثلا، او انا اقول على نفسي DOAA. تمام، اللي هو الاي بي سي دي العادية. طيب what is the sound of your name. sound بقى يبقى الليتر ده في حاجتين، في السبيلنج اللي هو الكتابة. ما اقول لك what is the spelling يبقى انت بتكتبها ازاي. اوكي، اما اقول لك what is the sound يبقى انت بتنطقها ازاي، يبقى النطق الحروف بتاعتك ايه. وقلنا عشان خاطر نتمكن من حاجه زي كده هو في علم اسمه علم الفوناتكس او علم الصوتيات، اللي هي الحاجات اللي بننطقها بتبقى عباره عن رموز. ولما بنفتح اي ديكشنري انجلش بيبقى فيه تو سلاشز كده هو او خطين مايلين بيتكتب جواها الرموز. تمام. فنراجع بسرعة على الألفابت. عرفنا إن هي أصلا أحرف لاتينية. هي 26 letters، 26 حرف. لما أقول لك what is the spelling اللي هي ABCD اللي احنا عارفينها من زمان. أما طيب what how many sounds بقى، يعني كم صوت؟ 44 صوت، لأن الحرف الواحد ممكن يبقى ليه 5 6 أصوات، وخصوصا الفاولز زي الإيه كده قلنا. تمام. طيب قلنا برضو ان there are two types. انا ما عملتش شير سكرين. تمام، لحظة. اوكي. فاحنا عرفنا ان there are two types of alphabet. السكرين واضحة للجميع كده، صح؟ تمام. Yes. حضراتكم شايفين اه واضح. there are Okay. There are two types of alphabet used in the English language. في نوعين طبعا، شكلين احنا عارفينهم من زمان، اللي هم الكابيتال والسمول. الكابيتال قلنا ليها استخداماتهم في اول the first letter in the sentence at the beginning of the sentence. اول ما نبتدي الجملة. the proper name اسماء العلم and to show respect and the word I اللي هي انا in any place or position in the sentence. في أي مكان في الجملة كلمة I لازم تبقى capital letter. السمول letter الcommon noun اللي هي الأسامي العادية cat table، أو after the first letter of the sentence. بعد أول حرف بيتكتب السمول letter. الفاولز A E I O U. الكونسونانتس اللي هي بقية الحروف. اوكي. The difference between the spelling of the word and the sound of the word. قلنا ان احنا السبيلنج او الحروف ديت لما اقول what is the spelling يبقى هي بتتكتب ازاي. مثلا word cat CAT زي ما هي قدامنا هنا اهوت كده اهوت. سي شرطة ايه شرطة تي شرطة. طيب الساوند بتاعها دي التو سلاشز يا جماعة. وقلنا قبل كده لما نيجي ندور في ديكشنري هندور انجلش. اوكي. على معنى الكلمة عشان يكون بشكل ادق وهيدينا اكزامبل، لان الكلمة بيبقى ليها معاني كتير في اماكن كتير في الجمل. فهنا هو السي الرمز بتاعها كي ك. تمام. اوكي. والاي اللي هي بتتنطق بتتكتب بالرمز ده في الفوناتكس او علم الصوتيات. والتا ته
اوكي. وقلنا قبل كده اتكلمنا على اول the first 10 letters in the alphabet، خدنا اول 5 حروف وعرفنا ان كل حرف، وهبعت لكم ان شاء الله الباوربوينت ديت برضو عشان خاطر تبصوا عليها لو حد عنده سؤال يرجع لي على طول. يعني مثلا في كلمة ابل احنا بنقول الايه فتبقى الرمز ده. سنيك بنقول الايه اي، تمام، تبقى بالشكل ده. father الايه تبقى بالشكل ده. بول قريبة من الأو تبقى كده أو وعليها 8 صغيرة. ميني أو أني تبقى قريبة من الإي. طبعا قلنا الفرق بين البي والبي، تمام، قلنا أول 10 حروف. طيب ندخل بعد كده على نمبر 11 اللي هو الك. الساوند ك letter has one sound. طبعا احنا قلنا الك دوت بيتكتب ك. مثلا لما اقول what is the spelling of the word kite اللي هي طيارة ورق، هنقول K شرطة I شرطة T شرطة E. اوكي، مش هقول شرطة بقي، طبعا احنا هنكتب شرطات ما بينها عشان خاطر اعرف اللي قصادي هي الاحرف بتاعتها ايه. تمام، اقول لك what is the sound of the word kite، تقول لي بقى الفوناتكس بتاعها اللي هو between two slashes. الك بتتنطق ك زي ما هي، هتتكتب زي ما هي زي ما بننطقها، والاي ليها برضو رمز مختلف. اوكي، هو دوت الساوند. طيب بس هي ملهاش غير ساوند واحد بس، اوكي، اللي هو الك. طيب زي ليمون، لولي بابا، لاما. اوكي. طيب الام ام ديت بقى، والان اللي هي الام والان دي اسماء الحروف اللي هي اللترز نيمز. عندنا الساوند بتاعها اوكي، دي اسمها نيزل لتر. ليه نيزل؟ جايه من النوز. نيزل دي adjective او صفه لنوز. اوكي، نيزل لتر اللي هي ام ساوند as in mouse، مون، مان، ماجيك، ميوزك. ليه جايه من النوز؟ عشان خاطر احنا يعني بنعملها، بنستخدم our nose when we pronounce it. اوكي. قلنا قبل كده ان يعني بيعملوا زي علم التشريح كده بالظبط في الفوناتكس. بيقول لك في حروف بتطلع من النوز، في حروف بتطلع من اللبس. زي ما قلنا المره اللي فاتت ان البا as pen اللي هي البي تقيله با، تمام، بتطلع، بيبقى في a lot of air from our lips، من بقنا من شفايفنا. اوكي، من في حروف بتبقى vocal اللي هي بتبقى voice، بتبقى بنعمل vibration كده هوت في الفوكال كوردز في الاحبال الصوتيه لما بنيجي ننطقها زي الج. تمام، فديت الام تمام، دول اسمهم نيزل. ليه نيزل؟ دي الصفه بتاعت نوز. عندنا الصفات ساعات شكلها بيتغير عن الاسم، زي sun مثلا الادجكتيف او الصفه بتاعتها سولار. تمام، سولار. الووتر اللي هي ميه، الادجكتيف بتاعها مائي، اكوا. اوكي، وممكن الكلمه شكلها يختلف. طيب الاو ديت احنا قلنا قبل كده ان الفاولز ممكن يكون ليها اصوات كتير جدا، وده بنعرفه بكتر تعرضنا للغه والكلمات الكتير، ملهاش قاعده. اوكي، O letter has two different sounds. البيزك بتاعها او البيزك ساوندز اللي هي اللونج او، زي ما اقول مثلا بوت جوت. تمام، يبقى كده هوت انا الاو هنا هوت اسمها لونج او طويله. اوكي. طيب الشورت او لما اقول هات، كلوك، ستوب. تمام. فعندنا هنا هوت الاو بتتنطق بشكلين، ممكن تتنطق لونج، ممكن تتنطق شورت. طيب في كمان طريقه تانية، في يعني تقريبا 7 ساوندز، 7 اصوات بننطق بيها الاو. تمام، زي دوت مثلا بوتيتو. اوكي، اليو جنبها نقطتين ديت، دي بنضم الاو موفمنت تو. اوكي. طيب اما اللي هي على شكل 8 ديت mother honey، الاو بتبقى مش او، مش بنضمها زي تو موفمنت. طيب دي قلنا قبل كده اسمها شوا. الشوا ديت يعني بتتكسر حاجه بسيطه جدا وكاننا يعني مش بننطق الاو. يعني بيكن السي ديت اتنطقت كي، بتوين تو سلاشز او في الساوند تتكتب ك. تمام، الاو هنا هو تقريبا ما اتنطقتش فبتتقال بيكن. ليمون. اوكي، مش ليمون ولا بيكن، لا بيكن ليمون.
طيب وبتتنطق برضه و، مش إحنا عندنا الW لمّا بنيجي في window بننطقها و، في الphonetics أو علم الصوتيات بتتكتب W بتتكتب و between ال2 slashes. و كلمة once الO هنا اتنطقت و مرّة يعني، ومثلًا وكلمة one. أوكي، فكل ديّة طرق لنطقها، نعرفها إزاي؟ قُلنا ما لهاش قاعدة، قُلنا بننزّل dictionary لمّا بنيجي ندوّر على معنى الصح بقى عشان نتعلم الإنجليش صح، يبقى لازم ننزّل dictionary بالإنجليش، أوكي، زي كامبريدج كده اللي أنا حاطة الأيقونة بتاعته على الجروب، أوكي، كامبريدج ده ممتاز بيعرّفنا النطق British American بيكتب الphonetics بتاع الكلمة، بنتعلم الرمز من كتر ما بنتعرض للرموز بتاعته بالشكل ده بنعرفها ونعرف ازاي ننطقها بعد كده. أوكي، ده حرف الO قُلنا إن الvowels معظم الvowels بيبقى أو الvowel بيبقى ليها أصوات كتير. طيب ده اتكلّمنا عليها قبل كده أهوّة، اللي هي P تقيلة، قُلنا وإحنا صغيّرين بنقول P تقيلة، لمّا كبرنا بقى نقول P as pen أوكي، اللي هي P شبه كلمة pen. ديّة sound as in person, pen, parent دي اسمها voiceless دي ما بنعملش مجهود، ما بنعملش vibrations ولا اهتزازات في الأحبال الصوتية، بس المجهود كله أو الهوا كله بيطلع من our lips الشفايف، أوكي، وهي ما لهاش غير بس ما لهاش صوت تاني. طيب Q letter has one sound اللي هو لوحده الQ الsound بتاعه but it usually comes with the letter U عادةً بييجي بعديه حرف الU زي كلمة quick زي كلمة queen تمام؟ فلمّا بييجي الQ بعديها الU بنقول عليه كوا تمام؟ يبقى الQ مع الU اللفظ بتاعها الK وبعديها الW ده زي كلمة مثلًا queen ديّة الsound بتاعها queen أوكي؟ ديّة الphonetics بتاعها اللي هو علم الصوتيات، لو أنت ما سمعتش الكلمة وعارف الرموز دي هتعرف نطقها عامل إزاي، أوكي؟ يبقى الQ مع الU طيب الR هي اسمها الR لمّا أقول لك مثلًا what is the spelling of the word rabbit يعني rabbit بتتكتب إزاي؟ أرنب، هتقول لي RABBIT أوكي، وتحط لي بين كل حرف والتاني أوكي، يبقى ده إحنا بنكتبها إزاي؟ طيب what is the sound of the word R يبقى صوت بقى الحرف R هتقولي تمام letter has one sound ملوش غير صوت واحد اللي هو زي red rain red red اوكي red احمر بتتنطق زي red يقرأ اوكي طبعا بنعرفها من الكونتكست او السياق. طيب the 19th letter of alphabet الرقم الحرف ال19 اللي في الأبجدية اللي هو حرف الS. الS letter ممكن ننطقه نسمع نطقين فيه وده قلنا قبل كده إن هو voiceless يعني إيه؟ ما فيش مجهود، ما فيش vibration في الvocal cord أو في الأحبال الصوتية، ما فيش مجهود وإحنا بنطلعه زي كلمة son, sister, second أوكي؟ طيب وممكن يتنطق بحاجة تانية voiced بقى voiced وبيبقى فيها شوية يعني أتقل من اللي هي ز تمام؟ زي busy الS هنا اللي هو مشغول، الS هنا بتتنطق busy زي ابن العم cousin مش cousin زي صحراء desert يبقى الS ليها نطقين. آخر حرف معانا النهارده اللي هو number 20 اللي هو الته letter هو كname كspelling ككتابة بنقول عليه T letter has one sound ليه صوت واحد بس اللي هو الته زي table talk turtle طيب والساوند دوت في البريتش بينطقوه اما في الامريكان هتسمعوا احنا طبعا بناخد الانترتشينج دوت ده امريكان تمام هتسمعوا بينطقوا ده كل بينطقوها ده اوكي خلاص كده تمام يا رنيم لحد هنا اهوت نبتدي بقى حاجة تانية اوكي معاكي يا حبيبتي